دوكا حبيت نشارك معكم واش شريت من عند Bleu Blanc النخيل. كيما شفتوني البنات ودرت معكم هذيك الجولة، حبيت نشارك معكم هكا واش شريت. اول حاجة شريت produit تاع liquide، هذه تاع ال machine à laver، شريت هذا تاع Life. ال prix والله ما على بالي شحال. شريت قبسه تاع فرماج تاع Tartino، parce que هذا ماشي تحضير البنات. كي تروحوا تشريو الفرامج ولا لازم تشوفوا كاين نوعية تاع تحضيره وكاين اللي ماشي تحضيره. ال prix تاعه normalement ب26,000. شريت وحده pâté، هذا تاع بلاط، هذا بزاف بنين. شريت هكا يايورت، هادو تاع les fruits بزاف شباب. وشريت papier serviette، هذا تاع وافا. هكا مع القليان والزيوتات des fois هكا نسحقهم، قلت نشري هكا paquet فيها 4 وانا تهنيت. شريت وحده lingettes، هذه تاع Venus، prix ما على باليش. شريت déodorant هكا للزوج، هذه normalement خلصتها ب50,000. قلت لكم شريت هذا ال produit تاع gel nettoyant تاع ليزاس. شوفوا هذا بزاف شباب، انا شفت بزاف مؤثرات يهضروا عليه، راح نجربه ونعطيكم رايي فيه، est-ce que فعال ولا ماشي فعال. voilà parce que مخدوم بالنيله الزرقاء. ال prix تاعه normalement 45,000. voilà وثاني شريت هاد les boîtes كيما هاك، هادي شريتها spécial هكا les fruits وكاع باش ندير فيها dessert ولا ندير فيها خوخ ولا هكا باش نديره يبرد، ولا des fois هكا نكونوا رايحين للبحر وكاع. عجبتني، جاية بزاف pratique، تدخل للفريجيدير وكامل. هذه كنت normalement خلصتها ب42,000 ولا 43,000. المرة الجاية نعاود نزيد منها وحده باش هكا يجيوني زوج في الفريجيدير، كيما نقولوا كبار ما شاء الله. كانوا هادو المشتريات نتاعي، ما شريتش حاجة كبيرة، شريت vraiment الصوالح اللي كانوا ناقصيني كما قلت لكم. ما شريتش عفايس، رحنا هكا درنا كما نقولوا الانسان يحب des fois يكسر هذاك الروتين، وهذا ما كان. ودروك الاناقة تتكلم، كيما على بالنا راهم جايين المناسبات والعراس والحفلات كيما نقولوا. اليوم جيت نشارك معكم هاد السيكان ال classe تاع التوته، كاين تاع الكريستال، كاين تاع بالعقيق مخدومين. شوفوا حاجة همه، حاجة كيما نقولوا بالطبع والشان. ماذا بيا لاي وحده راهي باغية كيما نقولوا تخدم خدمة شابه، خدمة متحوفه، راح نخلي لكم الانستغرام نتاعي اللي حبت تتواصل معايا ونعطيها la page ولا numéro téléphone نتاع هاد المراة اللي راهي تخدم هاد السيكان. vraiment الاناقة تتكلم. شوفوا لي البنات ما شاء الله، وكل واحد وال prix تاعه وكل واحد والحجم نتاعه. كيما على بالنا الخدمة نتاع التوته ماشي كيما هذا اللي راني نوري لكم فيه، كيما نقولوا كل واحد والصنعه نتاعه. ماذا بيا البنات لاي وحده راهي مهتمة راهي باغية تخدم تتواصل معايا في الانستغرام ونعطيها الانستغرام نتاع المراة ولا نعطيكم numéro téléphone نتاعها. شوفوا لي البنات هذا ال blanc cassé vraiment ما شاء الله. تاني اللي تبغي تعقد ولا كيما نقولوا يكون عندك مناسبة ولا عندك ميلايه، vraiment تجيكم الحطه الله يبارك. كيما قلت لكم البنات، وكل وحده الحاجة اللي تبغيها تخدمها لها، ماشي obligé هاد الموديل تخدمه لك. كيما نقولوا نتيا توري لها الموديل في التليفون تاعك ومن بعد هي تخدم لك الحاجة اللي راهي في قلبك. voilà البنات هنا حبيت نوريهم لكم كامل باش هكا تشوفوا الخدمة الله يبارك، الخدمة متحوفه كيما نقولوا ولا غلطه، vraiment حاجة classe. انا هذا ال noir صراحة حبيته ما شاء الله، كيما نقولوا مخدوم تحفة، parce que هذا العقيق نتاعه ولا الخدمة نتاعه نتاع التوته. voilà جاي واقف كيما نقولوا. même هاد ال motif ولا هاد ال papillon vraiment عجبتني الله يبارك. كيما قلت لكم اللي راهي intéressée بالخدمة ولا راهي باغية ت commander تتواصل معايا في الانستغرام ونخلي لكم كامل المواقع التواصل نتاعها. voilà البنات من بعد ما كيما شفتوا وريت لكم كامل هاد السيكان. رحت للكوزينه والشقا والطياب هادو ما يخلصوش نهائيا. Alors رديت كل حاجة في بلاصتها، ومن بعد ضربت غير هكا نشاف خفيف ظريف على الكوزينة parce que ما كانتش مسخه بزاف. كي تكوني واقفة على كوزينتك دنيتك دارك وكامل حاجة ما راح تغلبك ان شاء الله. Voilà البنات، هنا كنت فرغت كامل هاد السلة باش هكا نغسلها، parce que انا دايرت لها نهار نغسلها ونقيها ونهار نخليها هكاك. كيما نقولوا كي تكونوا منظمين في شغالاتكم وكامل حاجة ما راح تتعبك وحاجه ما راح تغلبك ان شاء الله. قولوا لي كيفاش راكم مع هاد السخانه، est-ce que راكم طيبوا الصباح العشي؟ انا ما نكذبش عليكم الصباح غير نسلك ندير هكا les sandwichs، نقلي بطاطا بيض، l'essentiel حاجة خفوفيه. Mais العشاء، بالنسبة للعشاء نحبوا نديرو هكا حاجة تكون بنينه وفي نفس الوقت تكون بزاف شابه، كيما نقولوا ماشي تعميها في الفطور وتزيدي تعميها في العشاء. نحب ندير حاجة في ال four les gratins، ولا نحب تاني ندير دجاج محمر في ال four، l'essentiel كل مرة وكيفاش. Voilà البنات، هنا رديت كامل الماعن لبلاصتهم، وغسلت هاد السلة parce que كانت شوية مسبكه. Mais الحاجة اللي راهي مساعدتني بزاف وهما هادوك les gants يا البنات، يحميو لكم يديكم سواء من جافيل الايزيس ولا تاني من Force Express اللي راه vraiment هالكنا يدينا. من بعد ما رديت كل حاجة في بلاصتها، العشية مانيش نحب ناكل، ما نحبش نشرب قهوة وحليب وكاع parce que الكولون راه داير فيا حاله. نحب غير هكا حاجة باردة وخفيفة، الحاجة كيما نقولوا اللي تمسح على القلب هكا. Des fois les fruits، des fois هكا yaourt، des fois حليب يكون بارد. Mais الحليب راه يقتل الكولون يا البنات. الناس اللي تعاني كيما نقولوا من الكولون العصبي نقول لكم غير évitez عليكم الحليب parce que كارثة. انا من نهار اللي كيما نقولوا استغنيت على الحليب عاد ريحت منه الحمد لله. شوفوا لهنا كانت الصبيحه هذه، كانت واحد النسمه وواحد البرودة، واش نحكي لكم، كان الهواء ما شاء الله. Surtout النسمه تاع الصباح تاع 7:30 8. يا خواتاتي انا قليل وين نعيش هاد اللحظة parce que انا انسانه ما نوضش بكري، ما نكذبش عليكم. بالنسبة للفطور شوفوا كنا درنا غير حاجة خفيفة، كنت قليت مقلة بطاطا، وكان لهنا شرا الزوج العصبان parce que هنا في وهران يبيعوا بزاف العصبان، وانا من النوع اللي نحبه بزاف parce que حنايا في الولاية تاعنا ما نبيعوش كيما هاك، ما يبيعوش كيما هاك. Alors كي جيت لوهران ولينا نشريوه وعجبني بزاف، كيما نقولوا بنين ما شاء الله، والمذاق نتاعه روعه. Surtout هنا في الكاتميل كاين واحد يبيعه هنا في وهران في الاديال تاع مسرقين، كاين واحد يبيع هاد العصبان vraiment عجبني بزاف، يحمره ما شاء الله. Mais على حسب المذاق واش راني ضايقه فيه، normalement يديروه بالديول، يديروا فيه الروز، يديروا الدواره، l'essentiel يشهي، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. كان هذا هو الفيديو تاعي لنهار اليوم، ان شاء الله يا ربي كنت خفيفة ظريفة عليكم وعلى قلوبكم. ما تنسونيش بال j'aime و commentaire، ربي يحفظكم ان شاء الله. سلام.